الخير guys، شلونكم؟ اخباركم؟ اجيت اريد انام. خوش حكي، خوش حكي، ما قدرت، جوعانة والله، بطني جوعانة. شو اسوي؟ ما اكلت زين بس ما اعرف جوعانة. قلت انتظر ال breakfast. ال breakfast اي ساعة يبلش؟ الساعة 6:30. قلت لهم الساعة 6 ممكن انزل؟ لا، من اكون احبهم. ناس مسكرين وانا داخلة عليهم جوعانة. ما شبيه انا، ما شبيه، بس بعدها ما طلع الشموسة. الساعة 6 الصبح، انا على بالي الشمس تطلع. اي ساعة تطلع الشمس؟ الله، شوفوا ماكو شي. ايوه، شفت وحدة قاعدة بروحها. يما، قاعدة روحها بروحها بالظلمة. لا والله في أحد، لا ما في. بس تدرون راحة البال، راحة البال ما تنشرى بفلوس، والله العظيم. ناس عندها خير وأشكال والوان بس ما في راحة بال. هاي راحة البال إذا واحد يحط راسه على المخدة وينام إنه ما ظالم أحد، ما مأذي أحد. المهم هو حتى إذا أذى نفسه ما فيها شيء، هو ونفسه، بس إنه هو ما مأذي أحد ينام مرتاح. الأذية هي هاي المصيبة. هو يقول ما أذى أحد، إذا أحد قال أنا تأذيت من وراك بس هو ما سوى هذا الشيء لحد، خلاص هو ما سوى شيء. إذا أحد يقول هو تأذى، هو تأذى بس هو ما سوى شيء. راحة البال ما تنشرى والله العظيم. واحد يحط راسه على المخدة ويروح يسابع نومه، هذا هو. تخيلوا إذا هسه الساعة 6، أي ساعة راح أقعد من النوم؟ لا لا. سمبوسة guys. كانوا حاطين سمبوسة. سمبوسة من الصبح، hash brown. يلا تفضل استاذ علاء، تفضل. والله انا جوعانة، انا جوعانة. اريد الكل يقول لي بالعافية. Hi, good morning. Hi. Good guys. الله، صار الشروق يخبل، ما ادري شو عجبني. انا كل شيء عاجبني. ما ادري اشرب شاي ولا لا. احس اذا شربت ما راح انام. لو عادي، ما ادري. احس اليوم الجو حلو. الناس الظهر كلها بالمسبح تسبح. عندي طاقة اريد اسولف، احس ما قاعد اسولف مثل قبل واجد، ما ادري ليش طقوني عين. كنت اسولف واجد، ما ادري من اجت القطر ملتهية روحة وجاية وطلعات واكتشف اماكن وادور على الاماكن الحلوة، فاحس صار ما اسولف واجد. بامريكا اسولف واجد، صح guys؟ بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله عليك. guys، انا من اسافر احب اسكن في فندق شهر، شهرين، 3، 4، من كل عقلي اي مكان اروح اخذ فندق ابدا ما اجلس بشقة. معلم كلها تقول لي الشقة اوفر، الشقة احسن، واحد ياخذ راحته. انا ما احب. ليش؟ قولوا لي ليش. يوم تسافر وتقعد بشقة، انت ما سويت اي تغيير بحياتك من بيتك اللي انت ساكن فيه يوم تروح مكان ثاني. بس يوم تروح تقعد في فندق تحس باجواء السفر حتى لو انت ما طلعت مكان. ما ادري، سبحان الله، تشوف ال reception، تشوف الناس اللي يشتغلون، تشوف المطعم، تشوف، انت تقول لا، اني فعلا سافرت. بس اذا واحد يقعد بشقة، حتى لو عائلة، حتى لو يقولوا لي اريح، اخذ راحتي، لا، بشنو تاخذ راحتك؟ الفندق احسن، يعني احساس الشعور انه انت مسافر مغير جو، هو هذا بحد ادنى وبحد اقصى. شوف، ناس رايحة، ناس جاية قدامك. هسه انا لو قاعدة اتريق بالشقة، انا مأجرتها، شو اقعد اقابل؟ شنو؟ امي ونايمة. هذولي اسولف كل ساعة ويا واحد، اللي يشتغلون، الحبابات، البنات حبابات كلهم، هذولي ماليزيا على فلبين على مدري منو، كلش هذا شعب طيب ما عنده خباثة. خوفكم من الخبيث. يا ويل حالي، هذا الخبيث، اخ، يقول لك من فوق هلا هلا، من جوا يعلم الله. الحمد لله والشكر. زين، فأنا هذا أحب فكرة السفر، فعادي تلقوني أقعد لو شهر، شهرين، 3، إيش كثر ما أني فترة.